مباشرة وأنتم. دعوني أرحب بالأستاذ محمد عواودة أبو ديار ليطلعنا وأنتم على أهم وآخر ما جاء في الإعلام الإسرائيلي. أبو ديار صباح الخير. يسعد صباحك علي، صباح المشاهدين والمستمعين. يعطيك العافية أبو ديار، وأوقاتك إن شاء الله إنها طيبة. إن تطلعنا شاء الله. وتطلع السادة المشاهدين والمستمعين على أهم ما تناولوا الإعلام العبري في هذا الصباح. يعني الإعلام العبري بيقول إنه قطر آسف إنه الولايات المتحدة نقلت لحماس مقترح عبر قطر لوقف إطلاق النار، ويشمل بندين رئيسيين. الأول تسليم جميع الأسرى، واثنين استبدال سلطة حماس بسلطة أخرى. هذا المقترح تم تمريره من خلال إسرائيل، وهذا الشرط الإسرائيلي لوقف الهجوم على مدينة غزة. كمان الإعلام العبري بيقول أنه مجزرة الأبراج في مدينة غزة هي مقدمة للهجوم الإسرائيلي البري، والذي سيسبقه تدمير كل المباني العالية حتى لا تعطى الفرصة لحماس لاعتلاء المباني وقنص الجنود الإسرائيليين. 90,000 مهاجر أو نازح من مدينة غزة حتى الآن نزحوا باتجاه الجنوب، والمنطقة التي ينزح إليها السكان غير كافية لاستيعاب كل سكان غزة في الأيام القادمة. في بدايات نوفمبر وفقا للخطة الإسرائيلية سيعلن الحكم العسكري على قطاع غزة وعلى مدينة غزة بالذات. الهجوم على مدينة غزة الأرضي سيبدأ خلال الأسبوع القادم بعد أن تنتهي الطائرات والمدفعية من نسف المباني العالية في مدينة غزة. في الصحافة العبرية أيضا يوسي كوهن رئيس الموساد السابق بدأ يطرح نفسه بديلا عن نتنياهو في الانتخابات القادمة، والوسائل الإعلام العبرية الوسطية واليسارية تشن هجوما عليه وتذكره بأنه هو اللي كان يطلع بالطيارة على قطر ويجيب مصاري لحماس. فسألوه لمين المرة هذا رح تصير تشتغل تروح تجيب يعني؟ فما تطرح حالك انك انت زلمه نقي، انت سبب في الدمار لانك انت مولت حماس على مدى 18 سنة عن طريق العمادي، وانت كنت تروح تجيب المصاري. تقارير أمنية إسرائيلية تقول حماس بدأت بنقل الأسرى إلى أماكن القتال في غزة حتى يتم القضاء عليهم. تم الاتصال من قبل القوى البشرية والدائرة النفسية خلينا نسميها في الجيش مع أهالي أسرى إسرائيليين، أبلغوهم بأنه إحنا متأسفين بس قريبا بجوز تسمعوا أخبار سيئة عن أولادكم، لأنه إحنا رح ندخل بري، وأثناء الدخول البري لمدينة غزة ممكن يروحوا فيها. والمكالمة اعتبروها سرية، لكن والدة الأسير اللي حكوا معها سجلت المكالمة والصبح نشرتها على التلفزيون، وقالت يعني ابني جندي وبتصل علي الجيش بيقولوا لي بدنا نقتل ابنك اللي تطوع للجيش. فبتقول اعطوني هالتناقض الغريب، انه الجيش بدل ما يخلص ابني ببلغوني بيقولوا لي جهزي حالك يا حجي الولد راح يروح عليك في كيس، هذا اذا روح في كيس. ايضا تهديد اماراتي واضح لاسرائيل، وبدأ تحرك دبلوماسي لمنع اسرائيل من الضم، واي محاولة لضم الضفة الغربية كل اتفاقيات ابراهام ستنهار. ف يوني بن مناحم هذا الصباح في القناة مكان باللغة العربية قال بأنه إسرائيل موضوع الضم هو مجرد بروباغندا حاليا. إسرائيل أولوياتها القضاء على حركة حماس في غزة واستبدالها بحكم فلسطيني وليس بأي حكم دولي، والأمر قد يستغرق من 2 إلى 3. إما أن يتم فرض حكم عسكري مؤقت أو مباشرة نقل السلطة إلى جهات فلسطينية. في أمس قتل محمود سمير الخطيب من مجد كروم طعنا في كفر ياسيف، وهو الضحية رقم 11 خلال أسبوع في الوسط العربي. في الصحافة العبرية حركة نشطة نحو الجنوب و90,000 غادروا مدينة غزة ومتوقع أن يزداد. اغتيال الشاب اللي بتذكروا يا علي في 7 أكتوبر اتصل مع أبوه قال له أنا قتلت 10 يهود، امبارح تم اغتياله في غزة. يوم السبت الماضي اللي هو امبارح تم تخليص 2 من اليهود، زحلقوا، واحد منهم دخل أريحة وواحد دخل قلقيلية، طلعهم الجيش زي ما بيقولوها بلغة الفلاحين
والبلدي بشيلة الرجل. أها. لو تأخر الجيش عليهم شوي كان كان محمطوها. استلمهم. كان استلمهم في أكياس مبسترة. مهم. في الصحافة العبرية وفد من حماس غادر إلى القاهرة من قطر، ومفاوضات باريس مستمرة بين الولايات المتحدة وحماس بوساطة قطرية. اعتقال 400 متظاهر في لندن أمس في مظاهرة مناصرة للفلسطينيين. تقارير سعودية تقول عنها الصحافة العبرية موثوقة، تقول أن ويتيكوف التقى بالعديد من الأطراف المصرية والقطرية والحمساوية للتوصل إلى حل، لكن هذا الحل قد لا يمنع اجتياح مدينة غزة، وإنما هو حل يشمل ما بعد اجتياح مدينة غزة. وزير الاتصالات الإسرائيلي يحذر القنوات التابعة لهيئة البث من نشر فيلم عن الاحتلال ونكبة 48، مهم. لأنه يظهر الكثير من المذابح اللي مارستها العصابات الصهيونية ضد القرى الفلسطينية في ذلك الوقت. ويقول سأوقف دعم تلك القنوات، والقنوات مصرة على نشر هذا الموضوع. الارشيف الإسرائيلي اللي عادة فقط 5% من ارشيف الدولي يسمح بنشره، 95% لا يسمح بنشره، نشر كل تفاصيل عبور القناة وحرب اكتوبر، وحط تفاصيل تشبه هذه التفاصيل 7 أكتوبر، تحذيرات، والجيش بيقول تحذيرات غير جدية، تحذيرات بتقول المصريين بدهم يجتازوا القناة. جاسوس إسرائيلي اسمه مروان موجود في مصر، كان راسلهم، نشروا مراسلاته، بقول لهم الجيش المصري جاهز في أي لحظة ممكن يجتاحكم. الجيش الإسرائيلي همش مروان وقال مروان زلمة شكله صابته الرعبة عشانه موجود في مصر وخايف، ما تردوا عليه. صحيوا الصبح لقوا حالهم في حوض معنا. يعني هذه الأخبار يا صديقي. يسعد صباحك أبو ديار. صباح الورد. يسعد كل صحيح. أوقاتك. في بس نقطة إنه يعني الواضح إنه إسرائيل ماضية قدما في موضوع الاحتلال البري، يعني أقول للقطاع، وبنفس الوقت يعني حكم عسكري واستدعاء الاحتياط، أيضا مفاوضات تفرض الأمر في مفاوضات تحت النار، ومش أي نار، يعني ضغط كبير في موضوع القصف والأبراج والاحتياط والضغط البري والنزوح. هي اللي بخلي إسرائيل متقدمة في هذا الموضوع هو توافق بين ترامب وبين نتنياهو. مهم. ترامب قال يجب القضاء على حركة حماس، مهم. وهذا ضوء أخضر. اثنين، الوقت حتى الآن لصالح بنيامين نتنياهو، لأنه نتنياهو بده يسافر قبل اجتماع الجمعية العامة للأمم المتحدة اللي بدهم يعلنوا فيها الاعتراف بفلسطين، مهم. واللي منع الرئيس الفلسطيني محمود عباس وقيادات السلطة الفلسطينية من السفر بقرار أمريكي. بده يسافر لواشنطن في جهود بتبذلها أوساط إسرائيلية وأمريكية لعقد لقاء بين نتنياهو وترامب. ونتنياهو وترامب حاط شرط بأنه ما بدي إياه لقاء عادي، أنا بدي يتم الإعلان فيه عن مفاجأة تخص المنطقة. مهم. فكأنه العمل السريع داخل مدينة غزة هو استباق للزيارة لكي يعلن نتنياهو سيطرة إسرائيل الكاملة على كل قطاع غزة وإسقاط حكم حماس قبل 22 الشهر. لذلك غير متوقع أن تتوقف العملية البرية في مدينة غزة، غير متوقع أن تتوقف قبل موعد زيارة نتنياهو. عقد هذا اللقاء. هذا إذا كان الإعلان عن وقف العملية. قد يكون الإعلان يخص مثلا عقد اتفاق أمني وسلام بين إسرائيل وسوريا مثلا، مهم. ممكن. لكن لو كان الموضوع يتعلق بغزة فالمفاجأة لن تكون قبل 22 الشهر، إذا كان اللقاء قبل اجتماعات الجمعية العامة، أو قد يكون بعد اجتماع الجمعية العامة أن يلتقي بنيامين نتنياهو بترامب ويعلن عن ذلك. المهم علي، في مهم. مفاوضات سعودية. السعودية تحاول هي وبريطانيا الضغط على الرئيس أبو مازن، وقد سافر الرئيس أبو مازن إلى السعودية وبعد ذلك سيسافر إلى واشنطن، إلى بريطانيا. تحاول البلدان بريطانيا والسعودية أنه بدل من الإعلان في مجلس في الأمم المتحدة أن إقامة دولة وتقوم إسرائيل بالرد على ذلك بضم الضفة الغربية، تعال نعلن عن حل وسط، انه نأجل هذا الاعلان مقابل ان تتوقف اسرائيل عن الضم مثلا وتعاد الاموال الى السلطة الفلسطينية ويعاد المسار السياسي الفلسطيني الاسرائيلي الى مسار، والاعلان عن مستقبل قطاع غزة. بعض المفاوضات معروف انه الرئيس الفلسطيني وصل الطائرة
مروحية قامت بنقله من المقاطعة ليلة أول أمس باتجاه العاصمة الأردنية عمان، ومن ثم طار إلى السعودية، ومن هناك سيطير إلى العاصمة البريطانية لندن. ما حدا بيعرف الأيام القادمة قبيل هذا الانعقاد قد نسمع عن أشياء جديدة تخص نهاية هذه الجولة، وليس نهاية كل هذه الحرب، نهاية هذه الجولة من الحرب. شكرا جزيلا لك أبو ديار، ويعطيك يسعد ألف صباحك. عافية ويسعد صباحك على هاي الإيضاحات ونقل ما جاء في الإعلام العبري وقراءة بين السطور.